السلام عليكم. اليوم نقدم موديل كولتور d'entrepreneuriat. Pour l'entreprise, constituer un outil de gestion. La variation des chiffres d'affaires permet à l'entreprise de mesurer pertinence de ses méthodes de vente. Ainsi, une base de chiffre d'affaires se vont interpréter comme un indicateur important de la mauvaise santé de l'entreprise et l'utiliser des fins comparatives dans mesure où ils permettent à l'entreprise se positionner par rapport à autre entreprise de la même branche. بالنسبة للشركة، أن الشركة أداة إدارية. اختلاف في معدل الدوران يجعل من الممكن للشركة القياس مدى ملائمة طرق البيع، وهي les méthodes de vente, prétendance de méthode de vente، مدى ملائمة طرق البيع، وغالبا ما يتم انخفاض معدل التداول كمؤشر مهم سواء في الحالة الصحية للشركة، أو ثاني يتم استخدام لغرض المقارنة إلى حد الذي يسمح به العمل ووضع نفسها فيما يتعلق بالشركات الأخرى في نفس الصناعة ou positionné par rapport à autres entreprises de la même branche. La classification juridique. Cette classification permet de se distinguer entre A. Les entreprises de secteur public. Les entreprises publiques. Les entreprises publiques, ce sont des entreprises qui appartiennent en totalité à l'État. Ce dernier détient l'intégralité du capital, le pouvoir de gestion et de décision. 2. L'entreprise semi-publique, ce sont entreprises contrôlées par le pouvoir public. Le choix des investissements, niveau des prix politiques, de l'emploi, etc. Mais où les personnels privés participant au financement et ou la gestion. B. L'entreprise privée, on distingue l'entreprise individuelle qui appartient en totalité à une seule personne qui assure la gestion et la direction. بمعنى هاد كلاسيفيكاسيون جوريديك هي التصنيف القانوني كما قلنا من قبل. هاد التصنيف كيتميز ألف بمؤسسات القطاع العام، وهو l'entreprise secteur privé public public هو المؤسسات القطاع العام. هاد الشركات هي تعتبر شركات عامة. هاد الشركات التي تنتمي إليها بالكامل الدولة هي جينيرالمون بصفة عامة هي شركات الدولة. كاينة شركات شبه العامة أو سيمي بيبليك، هما السيمي بيبليك شبه العامة، هما الشركات تسيطر عليها السلطات الجمهورية اختيار الاستثمار ومستوى الأسعار وسياسة التوظيف. الأفراد الخاصين يشاركون في التمويل أو الإدارة. مثلا هاد السيمي بيبليك كتكون داخلين فيها كتكون النص بريفي والنص الدولة. بحالاش نقولو مثال سيمي بيبليك كوم لونيسيف. لونيسيف هي ديال الدولة وديال بريفي، سيمي بيبليك نص بريفي نص بيبليك. كاينين الشركات الفردية هما لي زونتربريز انديفيديال، كتكون ملكية شخص واحد. مثلا اي شخص بغى يدير شي شركة كتسمى شركة ملكية ديالو انديفيديال، لونتربريز انديفيديال. اذا التصنيف القانوني
القانون كيصنف لنا الشركات عبر مؤسسات القطاع العام وهما ديال الدولة، مؤسسات شبه العامة وهما سيمي بوبليك كيكونوا نص الدولة والنص بريفي. كاينه الشركات الفردية وهما مثلا اي واحد بغى يدير شركة كيسجلها في القانون، كتسجل باسم انديفيديال ديالو. La société est un contrat par lequel de plusieurs personnes convient de mettre commun leurs biens et leur travail et leur de leur foi on veut partager le bénéfice pourra en résulter. 3. Coopérative, réunion de personnes désirant mettre en commun leur économie ainsi que leurs compétences pour l'autosatisfaction des besoins spécifiques, longuement consommation sans cherche le profit. بمعنى هاد الشركات عبارة عن عقد يوافق عليه شخصان أو أكثر، تجمع ممتلكات أو العمل وكلهما في نفس الوقت لمشاركة الاستفادة التي قد كتنتج. بمعنى الشركة كاملة عبارة عن عقد كيوافقوا عليها. ممكن نديروا شركة بيرسون كما قلنا كدير شركة بوحدك، ولا شركة كيكونوا كيوافقوا عليها، خصو يوافقوا عليها جوج الناس. مثلا انا وصاحبي بغينا نديرو شركة كنديروهم جوج الناس وكنتجمعوا في ممتلكاتهم، كنوليو شركة في بيناتنا، كيولي شركة كتسمى. علاش منين جات كلمة شركة؟ أي شركة كنشاركو بيناتنا، أنا كنجيب شوية وهو كيجيب شوية. فين كتسمى الاشتراك الاستفادة وكالاستفادة كتجيب في النتيجة، في الريزلتا كلها، في البينيفيس اللي كيربحوه بيناتهم بجوج. وكاين التعاونية، التجمع التعاونية الكوبيراتيف. التجمع التعاونية هي أشخاص يريدون تجمع مدخراتهم كيتعاونوا بيناتهم. مثلا تعاونية الزيت، مثلا زيت أركان، كنلقاو الناس كل اللي عنده جوج شجرات، اللي عنده 4 شجرات، كيبغيو يتعاونوا. هذاك المدخرات ديالهم اللي كيصفيوه كاملين، اللي كيخرجوا من هذوك الشجرات، اللي عنده شجرة واللي عنده جوج شجرات كيجيبوه كيديروا تعاونية باش كتكبر، كيولي المحصول مدخرات كبيرة، فهمتي؟ وكيستافدوا منهم كل شيء، فهمتي؟ لتحقيق الرضا الذاتي عن الاحتياجات المحددة. هذا كيحقق لنا الاحتياجات المحددة في الاستهلاك. هادشي كامل في التعاونية كما قلنا كيستافدوا منها وناس بزاف. مثلا يقدر يتعاونوا 20 شخص، كتسمع تعاونية ديال الأركان ولا ديال الحليب، كيعاونوا الناس بزاف. اللي عنده بقرة كيجيب الحليب، اللي عنده 2 بقرات كيجيب الحليب منها. شحال ما جاب من الليطرو كيدخل وهذا كيحقق الرضا الذاتي للإنسان. في هذه التعاونية كيحقق لنا الرضا الذاتي. ابونا معايا في لاشين باش يوصلكم الجديد، وباقي نكملوا ان شاء الله لي موديل كاملين. كاين الموديل هذا الكوتشير دونتربرونيا، وكاينين موديل اخرين جايين ان شاء الله في الطريق. نكملوا موديل بموديل وان شاء الله يكون خير. تابونا معايا في لاشين وضغطوا على علامة الجرس باش يوصلكم النوتيفيكاسيون جديدة.